أصدقائي أحبائي متابعين برنامج سر النكهة مع سنة، مرحب فيكم بحلقة جديدة. اليوم حلقتنا هي مميزة ومختلفة شوي، هي متوجهة لمحبين الفول والفلافل. ركزوا كتير بالحلقة، حلقتنا فيها مسابقات وجوائز، وانتبهوا كتير منيح وأنا عم بشتغل. منبلش. رح نبدأ أول شيء بالفلافل. الفلافل عند سنة مشان ست البيت إذا كان كثير الكمية، حاطين لكم إياهم كيسين، كيس وزنه 200 جرام، كل 200 جرام تاخذ 250 ملي مي، وهلا بنضيف 500 ملي مي فوق خليط الفلافل ومنحركهم لبين ما يمتزج الخليط معنا. طبعا خليط الفلافل الكل بيعرف واللي ما بيعرف، الخليط الفلافل هو من حمص الحب، هو حبيبات صغيرة تنطحن مع خلطة الخاصة تبعت الفلافل، ولما نحن نخلطهم بالمي نتركهم تقريبا شي نص ساعة أو 45 دقيقة حتى ترتاح حبيبة الحمص وتاخذ القوام الصحيح للفلافل، وهيك راح يصير شكله. وبعد ما خلطناهم منيح بنتركهم في البراد يرتاحوا نص ساعة أو 45 دقيقة، بنرجع لكم. رحنا شفنا الفلافل لسه بده 10 دقايق، بهال 10 دقايق راح استغل الفرصة واشرب زهورات كمان عند سنة لنروق أعصابنا. راح نحضر هلا الزهورات، ريحتهم طيبة الزهورات وبين عليها انها فريش، وهلا راح نخلط الزهورات مع بعضهم. مثل ما عودتكم الشيف عابد بكل حلقة بيعطيكم سر من أسراره الخاصة. سرنا اليوم هو اللي أنا بفضله شخصيا، إنه أحط بقدونس الناعم مع الفلافل. جربوه راح تحبوه. بنخلطهم مع بعض منيح، وهيك بيكونوا جاهزين للقلي مباشرة. مشان يطلع قرص الفلافل شكله حلو ولذيذ، أنا بفضل كمان أحط السمسم الأبيض معه. راح نستعمل شوية سمسم. راح نستعمل القالب التقليدي تبع الفلافل الموجود في كل مكان بهالطريقة بهالشكل. نحطها في السمسم. يا سلام عليك. الفلافل هي مثل ما معروف في بلاد الشام هن أشهر الناس اللي بيصنعوها، وحسب أنا رأيي الشخصي يعني إذا بدنا نرتبهم أخواتنا الفلسطينية يعني هن يعادوا بالمركز الأول بالفتات والفلافل. راح نستعمل هلا الطراطور او سلطة الطحينة او البدوة مثل ما بعض الناس بسموها جنب الفلافل. نحط تقريبا قدر 4 معالق طحينة، رشة ملح ليمون، رشة صغيرة براس المعلقة، معلقتين لبن او زبادي مثل ما بسموه بعض الدول،
وعصرة ليمون، نخلطهم مع بعض. طبعا راح يسمك معنا الطحينة، راح نضيف عليها شوية مي، شوي صغيرة مو كتير يعني. وهيك بيكون عنا صار طراطور جاهز. راح نعمل الفول. عصرة ليمون كمان، والطراطور اللي زاد بنحطه فوق الفول وقت اللي بيغلي، وشوية طحينة، وبنحركهم منيح. وهيك شفنا الفلافل والفول كيف بيصيروا. بتمنى تجربوا الطريقة وتنال رضاكم واعجابكم، والف صحة وهنا. سؤالنا اليوم: كم قرص فلافل انا وضعت او حطيت في الصحن وانا عبسكم؟ واللي بيعرف الجواب بأسفل التعليقات. وتذكروا شغلة كتير مهمة ودائما ما تنسوها، انه مع الشيف عابد بس دقت علقت.